Croque-monsieur، ساندويتشات صيفية يليقوا للبحر، pique-nique، خرجات، بزاف بنان وفرمجين وتمتم يوجدوا معاكم. تبعوا معايا وبسم الله نبداو. ونسحقوا la béchamel، ملعقة كبيرة تاع مارغرين، زوج ملاعق كبار تاع الفرينه، حطوهم فوق النار، خلطوا وضيفوا معاهم زوج كيسان تاع الحليب. حطيت الكاس الاول، خلط، زدت الكاس الثاني، حطوا الملح والفلفل الكحل، خلطوا حتى تعقد معاكم. حطوها فوق النار وحطوا لها الفرماج، وقد ما حطيتوا الفرماج راح تجي بنينه. خلوها بتجي حتى تبرد. جيبوا سنيوه اللي تدخل ال four، ستفوا ال pain de mie تاعكم. انا هذا خدمته في الدار وراني حطيت لكم الوصفة. حطوه يتحمر في le four وحطوا له الطبقة تاع la béchamel هذوك اللي خدمناها كيف كيف. وهنا البنه كامل راهي في ال thon تاع سيدي احمد. انا درت هاد les filets بزاف بنان، تلقاوهم غير عندهم بزوج اذواق، بال citron وفلفل حار. اختي تحب هذا تاع sauce tomate من عند سيدي احمد، درته لها في les sandwichs تاعها. حطيت طبقه تاع فرماج، غلقت عليهم بال pain de mie من الفوق، حطيت لهم طبقه تاع بيشاميل مشيتها وحطيت لها ال fromage râpé. تعملوا ال cheddar de préférence parce que هو اللي راح يحمر ويعطي منظر شباب وبنين les sandwichs تاعكم، وهكذا راح تاكلوا ابن ساندويتش. وهذه هي الوصفة تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. وإلا يعجبكم هذا النوع تاع les sandwichs خلوا لي في les commentaires.